السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. ولا يكون غالبا هو آخر فيديو في سلسلة هذا العام 2018 بالنسبة للناس الجهويين. نخليوهم يمشيو يدوزوا امتحاناتهم الله يوفقهم. ف غيكون هو الطلب ديالكم د لا برودكسيون اكريت. حاولت نخدم لكم على ان تكست ارغومونتاتيف، ان اكزامبل ديال ان سوجي اللي يمكن نشوفوا فيه كيفاش لو بلان اللي نخدموا عليه، البلان سامبل اللي يمكن الانسان يخدم عليه في برودكسيون اكريت. السوجي هو بور او كونتر لا بين دو مور. فالينونسي غيكون ات فو بور او كونتر لا بين دو مور. اول حاجه سي لانترودكسيون. انا بالنسبه لي يعني كنفضل وهي ميثود اللي منتشره ان الانسان لانترودكسيون ديالو تمثل ان بو بري ثلث ديال الديفلوبمون. ستادير لا كنتي غدير 15 في الديفلوبمون، 15 سطر تكون فيها 5 مثلا، كنتي غدير 21 تكون فيها 7، كنتي غدير 9 تكون فيها 3. هاد السطوره ان بو بري يعني كيقولوا من المنصوح انها تكون ثلث ديال لو ديفلوبمون. مي زعما الانسان يمكن له يزيد او ينقص على حسب شنو غيكون في l'introduction. أول حاجة في l'introduction une réflexion générale pour amener au sujet. أجمل شيء وأحسن شيء أنك تبدأ l'introduction بشي réflexion générale، une citation، شي خبر، شي حاجة من شي قصة، واللي هي تجذب الانتباه ديال المصحح للسوجي اللي غتهضر عليه اللي هو pour ou contre la peine de mort. لأن كما كتعرفوا l'introduction والconclusion بحال شي فيلم، ديك الدخله هي اللي كتخليك تكمل الفيلم، واخر حاجه كتشوفها في الفيلم هي اللي كتخلي لك واحد انطباع زوين على الفيلم. فكذلك يعني ركزوا بزاف على الانترودكسيون والكونكلوزيون، لانه هما اللي هي بدايه القراءه ديال المصحح التكست ديالك، واللي غتخليه موتيفي يكمل حتى الاخر وهذا. وكما في الاخر عاوتاني خصك تختمها مزيانه باش كومسا تكون عندك نقطه مزيانه. ما نساوش لو ديفلوبمون اللي كيكون هو لو فيف دو سوجي، وحاولوا ما تخرجوش على الناس بيان سور باش ما تخرجوش اور سوجي. مي زعما الانترودكسيون عندها اهميه. فالريفليكسيون جينيرال هي شي حاجه عندها علاقه بموضوع مي كتكون دوردر جينيرال اللي كتامني او سوجي. ابري بوزي لو بروبليم كو فوز الي ديسكوتي. من بعد كتهضر على شنو هو السوجي اللي غتهضر عليه ولا لو بروبليم اللي غتناقشوا. فثالث واخر نقطه كتكون في الانترودكسيون هي انك تانونسي لي بوين برينسيبو que vous allez développer. يعني ان بلان ديال يعني النقاط المهمه اللي غتهضر عليهم في لو سوجي ديالك. من بعد كندوزو لا فاز اللي هي كتكون اكبر والاهم يعني في الديسيرتاسيون ديالك، هي الديفلوبمون. ففي الديفلوبمون كتهضر على لو سوجي اللي مطلوب منك تناقشو، واللي هو في الحاله ديالنا بور او كونتر لا بين دو مور، يعني واش انت مع او ضد يعني الاعدام. وفي الديفلوبمون غتحاول ما امكن تهضر على دو بوين. في لا بارتي الاولى لو بوين دو في دو سو كي سوتيان لا بين كابيتال. فهنا باقي ما تدخلش انت، فقط غتعطي يعني لي زارغومون ولا الحجج الناس اللي كيدعموا كيساندوا اللي موافقين على ان الاعدام يبقى وما يزولش. بينما في البارتي الثانيه غتحاول تعطي لو بوين دو في دو سو كي سوبوز على لا بين دو مور. فغتعطي عاوتاني الناس اللي كيعارضوا لا بين دو مور واللي كيساندوا لابوليسيون دو لا بين دو مور، بحال فيكتور هيغو، ان زعما الاعدام ما يبقاش. دونك كتعرض وجهات نظر بجوج ديال اللي مع الاعدام انه يبقى وعلاش، واللي ضد ان الاعدام يبقى وان خصو الاعدام يزول وعلاش، شنو هو لي زارغومون ديالو. فنبداو pour la peine de mort او الناس اللي كيساندوا لا بين دو مور. او الارغومون يمكن له يتطرح هو سيت بين ديسياد لي كريمينال. فهم كيقولوا على ان لا بين كابيتال ولا الاعدام كيخلي يعني يثني المجرمين على الاجرام ديالهم، يعني ما كيخليهمش يفكروا كاع يدير جريمه، يقول مالي انا نجني على حياتي دونك ما كاينلاش. هذه اول نقطه. ثاني بوين certains criminels constituent un danger pour la société. ففي الحاله ديال بعض المجرمين يعني الوجود ديالهم والبقاء ديالهم كيقولوا في هذه الارض كيمثل خطر على البشريه، كيكونوا دي بسيكوبات ولا شي مجرمين يعني سيريال كيلر، يعني كيقتل بالاعداد ولا يؤذي الاطفال ولا بزاف الانواع ديال لي كريمينال اللي كيعتبروهم الناس اللي بوغ لا بين دو مور ان خصهم يتعدموا، خصهم يتمحاو من الارض لانهم كيشكلوا خطر على البشريه.
ثالث بوان يمكن يطرحوه الناس اللي بور لا بين دو مور هو لا ريليجيون مسلمان ستيبول سيت بين. فبالنسبه للناس اللي كيدعموا الاعدام كيقولوا بانه اصلا كاين في الاسلام، دونك هو يعني عقوبه اللي الله سبحانه وتعالى شرعها فخصها تبقى. رابع نقطه كيهضروا عليها عاوتاني parmi les arguments ديال pour la peine de mort هي ان aux États-Unis cette peine est maintenue. فكيقولوا زعما الا كنتو تقولوا ما حنا التحضر ودعاة التمدن الحداثه، هي لي زيتازوني هي اللي زعما من اكبر الدول في العالم، وباقا مخليه في بعض الولايات الاعدام عقوبه جاري بها العام. خامس نقطه هي rendre justice aux victimes de crimes odieux. فكيقولوا هذا الاعدام هو يعني كنردوا الحق ديال اللي كيمشيو ضحايا الاجرام ديال هذوك المجرمين. يعني ما يمكنش واحد تقتل ونخليو اللي قتلوا ونبقاو نرأفوا به ونقولوا لا ما خصناش نعدموا، خصنا نديروا له السجن ولا لا. دونك خصنا نردوا الاعتبار ديال ديك لي فيكتيم اللي كيمشيو ضحايا ديك الاجرام. وما تنساوش يعني تجيبوا دوطخ ارغومون راه تلقاوهم في لو ديرني جور دان كونداني، سوا قال لهم ديريكتومون ولا انديريكتومون فيكتور هيغو في القصه ديالو. دابا نمشيو لي زارغومون ديال contre la peine de mort او لا pour l'abolition de la peine de mort، يعني اللي كيقولوا خص الاعدام ما يبقاش يزول. اول حاجه لا جوستيس بو سو ترومبي، فكيقولوا ان القضاء يمكن له يغلط. وتخيل لا غلط في اعدام انسان كيفاش غيدير يصحح الغلط ديالو؟ صافي غيمشي غيموت واحد بريء. ثاني نقطه on fait souffrir des innocents la famille du condamné. فكما وضح لنا فيكتور هيغو في لو ديرني جور دان كونداني كيفاش ان مو اختو وبنته ديال الكريمينال يتأذى ولا يعانيو نفسيا من الموت ديالو. فكذلك هذه parmi les arguments اللي كيقولوا الناس ان بسبب خصها يتوقف الاعدام، بسبب خصها يتوقف الاعدام هي ان الكريمينال دار اجرام وعيتعاقب عليه، وعائلته اللي عتعاني من الموت ديالو عتبقى عتعذب حتى هي وهي ما دارت والو. دونك اون في سوفرير دي انوسون بسبب الاعدام. ثالث نقطه les criminels ne sont pas dissuadés malgré cette peine. مثلا كيقولوا بان كل ما كثر الاعدام وكيكثر الاجرام وما كيتغير حتى شيء. بالعكس بعض الناس ولا بعض الدول اللي مزولين الاعدام كاريمون دايرين لابوليسيون دو لا بين دو مور، الاجرام قل عندهم. ما كايناش هذه القضيه ان الاعدام راه كيوقف لي كريمينال على انهم يرتكبوا الجرائم. رابع نقطه on peut penser à d'autres peines. فيمكن الانسان اوليو يمشي لا بين دو مور ديريكتومون اللي كتجي ساهله على بالو، يحاول يشوف دي بين ولا عقوبات زجريه اخرى اللي يحاول حتى هما بهم يتني لي كريمينال بلا ما يعني يقتلهم. خامس نقطه كي ارغومون كيطرحوها الناس اللي كونتر لا بين دو مور كيقولوا il y a toujours un espoir de faire du criminel un bon citoyen. فكيقولوا كل انسان فيه بذره خير، دونك كل كريمينال احتمال كبير يكون ان بون سيتويان. بوركوا با يعني يمحي كاع ديك الجرائم اللي اقترفهم باشياء رائعه في الارض. فعلاش نحرموه من هذه الفرصه؟ دونك واخا يلي كريمينال نعطيوه فرصه في الحياه، نحاولوا نكوريجيوه ونصحوا الاخطاء ديالو بلا ما ننهيو حياته، لانه بوتيتر يولي ان بون سيتويان ابري. و سورتو شوفوا quelques arguments راه كاينين يعني entre les lignes في le dernier jour d'un condamné اللي تا هما وتحت صرح بهم كاريمون على لسان لو كونداني اللي هما كيكونوا دي arguments forts contre la peine de mort في le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. دابا نمشيو لا كونكلوزيون اللي هي كتختم بها الديسيرتاسيون ديالك ولا البرودكسيون ايكريت. اول حاجه في لا كونكلوزيون هي دوني فوتر اوبينيون بيرسونيل. هنا فين بعد ما طرحتي لي زارغومون بور كونتر ولا مع وضد الاعدام كتعطي شنو هو رايك الشخصي انت في عقوبه الاعدام، واش كتشوفها خصها تزول ولا تبقى. ثاني نقطه ان بريف ريزومي دي دو بارتي، كدير واحد الريزومي بسيط ديال لي دو بارتي اللي هضرتي عليهم في الديفلوبمون، وكتختم une réflexion générale pour pousser les gens à réfléchir. يعني احسن حاجه يمكن لك تختم بها كما بديتي une réflexion générale هي تختم بشي réflexion générale، شي سيتاسيون ولا شي فكره عامه ولا شي سؤال هكا كيفتح الافاق ديال اللي كيقرا البرودكسيون ايكريت ديالك على سوجي اخر
ولا اشياء اخرى يمكن تكون متداخله مع الموضوع واللي حتى هي يعني يمكننا نفكروا فيها وتكون سوجي ديال برودكسيون اكريت وحده اخرى. يعني اجمل حاجه هي تبدا بون ريفليكسيون جينيرال وتسالي بون ريفليكسيون جينيرال كوم سا المخ ديال الانسان اللي كيقرا لك هاد لا برودكسيون اكريت بحال كتجيبو من العالم ديالو اللي هو كيكون جينيرال بارابور للسوجي ديالك، وكتسالي معاه انك تصيفطو عاوتاني للعالم ديالو يفكر شي حاجه جينيرال كو لا برودكسيون ديالك. كوم سا كتكون تقريبا لا برودكسيون اكريت ديالك بارفيت. فكنتمنى ان هذا لو بلون يعجبكم وان هذا الشرح يكون بسيط ويوصل المراد من الفيديو. ما تنساوش كما العاده لايك ولا ديسلايك وقولوا لنا في لي كومونتير شنو الاشياء اللي ما عجبكمش. بارطاجيو تبارك الله عليكم، وما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الاشعارات اذا كانت اول مره. كنقول لكم بون كوراج في الامتحان وان شاء الله ما يكون على الخير. الله يعاونكم، ساعه سعيده.